كبسوا كبسوا، عند الله كل خير. عند يا الله بعد راسي يا السلطانة، والله انك وافية ما تقصرين يا بعد عند الله راسي، كل جالس خير، بيجيب تشمتين الله خير. بزود. ونورتي ام البث والله. اذا ما فزناش الجوله هذه عدوية والله منور بعد، الله يسعدك. جايز نكبس اوكي نشير. قلتوا اتركوني وسكتوا، شباب كبسوا. يحيى عمر قلقف يا زين، الله سألك بمن كحل عيانك. يا يحيى لطيف. عمر قلقف يا زين، سألك بمن كحل عيانك. الله. ومن خلفك يا رمي العين، من ذا الذي خضب بنانك. يا لطيف. ومن تنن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 n. ولك اسمين، لك اسمي زايد على اخوانا، لك اسمي في قسمين، لك اسمي زايد على اخوانا. ومن خطبك يا كحيل العين، من دل ايش فيك الدبل بروح اسكور يا جماعه، ايش فيكم رفعتوا الدبل كذا؟ هو اصلا 3000 عندما نزلوا لك 1000، لو ما نزلوا لك ولا ال1000 ما كانت جاء هكذا. دحين عندما نزلوا لك ال1000 دحين جاء حقهم هكذا. دحين يلا افتحوا الدبل يا رب، خليهم يفتحوا الدبل. ما عندي حق والله. ما في حتى عندي، لا طلعوا كلهم. بيجيب الله خير، الامور الله طيبه. يرزقك على الصبح ان شاء الله. كم لك فاتح بث؟ والله الحين نص ساعة. ما شاء الله. توني صحيت والله، نص ساعة. مش وقت الحين، بعد ساعة كذا يصير الجو أحلى. أنا شوي بسكر، بعد ساعة كذا برد أفتح. الله يفتح عليك ان شاء الله. آمين يا رب ويرزقك يا رب. باذن الله تعالى. آمين يا رب ويرزقك يا يحيى والله. شباب على التكبيس، على التكبيس، على التكبيس. والله التمييز. والله يا جماعة ما حد يقصر صراحة، كل واحد يسوي اللي في جهده، ما حد يقصر. الحمد لله، عند الله كل خير يا شيخ. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الخير موجود الحمد لله. أبو خالد من أول. سيرين والله ما أذكر والله بعد راسي. 11 بالليل يمكن، ما أعرف. من المغرب يا صوفة. الله يعافيك ويسلمك ويطول بالعافية، آمين. جعل ربي يرزقك على الصبح إن شاء الله، يكون وجهي وجه خير عليك. عاش نزهة وانت عاش. لا والله معي غرفة إذا عوين شامي حقيق، شامي حقيق إن شاء الله. صباح الليل يا صباح النور. عادل زمان الصمت، حي عينك يا زمان الصمت. جايز حد يتدخل. بيتجحفلوا اللي عندهم، بيجحفلوا اللي عندهم، بيجحفلوا اللي عندهم. حد يتدخل. قلت لك الخير جاي، قلت لك أصلا قلت لك إن شاء الله يكون وجهي وجه خير عليك. شو قلت لك؟ شفتي الخير كيف جاء؟ زمان الصمت منور يا قلب أخوك. يا رعوي وشمي حقين، احترم نفسك لو سمحت، جزاك الله. جايز هاي الفاصلة بليز. يا رعوي خلاص قريت اسمك،
وقلنا لك اوكي الله يسعد دينك، بس احترم نفسك، احترم حالك شوي. يعني الانسان لما يقدرك خلاص، يعني تعلموا انه هذا الانسان محترم تجيبه في حاله، لا تخليني اخرج عن النطاق. ما عليك منهم، لا ترد على الناس والله. الله يسعدك حبيبي يا زمان الصمت، لا خلا ولا عدم يا قلب اخوك، شكرا. زمان الصمت كثر خيرك، افي ان اخرى حقتك. جايز الفاصلة تري الدبل بليز، ما حد تابوا يسوي عليك شيء. يا نسيم الفجر. ما حد يضرب يا جماعة علي الدبل عشان ما يجي الدبل مرتفع. ايوه عادي مو مشكله. الاف الداعمين، ضيفوا الداعمين يا الربع، ضيفهم، ضيفوا الداعمين. شغل شيله يا اخي، الشيله ما انا فاتح معي جيران عيب، ما انا بيتي، لو انا ببيتي بشغل، لكن انا في فندق، لانه عيب واحد، يعني عيب ان احنا نزعج الناس الجيران، حرام ما يجوز. طبزوا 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 طبزوا، انتوا بس طبزوا طبزوا بس، يعني كبسوا يا جماعة. يعني كبسوا كبسوا على الشاشه بيض الله وجهكم. هذا بلجأ. جايز نكبس نشير. تحياتي لك من مكه يا يحيى حبيبي والله. 220 نقطه، سهل جدا. جايز قلبين وعطر. اي والله يحيى فخر اليمن. اي لا في وانت، جايز انا قلبين انتم فوق راسي وعطر. هنا، انتم محذيين فوق راسي، انا افدي والله رؤوسكم كلكم بنات وشباب على راسي. زمان الصمت، باقي قلب باقي قلب يا زمنون. زمان الصمت جايز قلبين جوهرانه، وعطر، حد يفتح ما الدبل. عندك مستوى، خليكي جايز حد مخربطه يفتح الدبل، حد يفتح الدبل. لين يجيش مستوى يا جوهره. زمان الصمت يجيب لي قهوه علشان اكل على الفطير على الخبز. الله يعزك يا زمان الصمت، لا خلا ولا عدم. شكرا لك والله من كل قلبي. دبلوا الله دبلوا يعزكم ويعز مقداركم يا جماعة، كبسوا وشيروا. دبلوا. زمان الصمت حساب يحيى، اكيد حساب اخي، نعم حسابي انا. وكحيلان حسابي كلهم. كحيلان يا كحيلان يا حي والله عينك يا كحيلان. وكحيلان حسابي، وكل العالم اللي تدعمني حساباتي. ايش الفائده ديال التيك توك؟ هم يدخلوا يدعموني من المحبه، وانتم شفتوا لابوه. كانت امي الله يعزكم السامعين وانتي، لما كانت تبرد شعرها تمشط شعرها يفضل انشعار بالبرش، كانت تشلهم من البرش ترجع تسويهن كذا، تنفخن له وسط الذراع. وهو انتم ايها الحسده مثل هوذا الجراثيم اللي حين بين بظهر البرش، لما واحد يمشط الاصلي يجلس. والله كلامك صح يا. في ناس لاحقينك حتى على محبة الناس. اي أيوة والله ناس تدعمني محبه، والله اني دخلت عند زمان الصمت اقول له قال يا اخي احنا ندعمك من محبه، وهذا يقول لك انه حقي الحساب، قلت له حقي، وكحيلان حقي، والناس حقي. هوذا مخلفات، قلت لك حق الشعر، لما امي كانت تقشط شعرها كذا تحلق تنظف شعرها يطلع شعر، ترجع تطلع من البرش وتلف كذا وتنفخ للدراع. زمان يا زمان حبيب قلبي والله يا يا زمان. جماعة ما كذا. الله يسعد دينك يا زمان الصمت، كحيلان بيض الله وجيهكم. جايز هل من المجحفل؟ طيب الحين مش انا احكم عليش. دقيقة اصبر نشوف هل من المجحفل. ما في حد أحكامك. زمان الصمت كحيلان بيض الله وجيهكم. شوفي هو انت يعني صراحه انت مهذبه ومحترمه وما نقدر نحكم لا عليش. بعد راسي يا يحيى والله. لا حق الداعمين عادي يقول.
لا تدعمين، ترى والله يدعموني خوي، هذاك أخي وذاك أخي وذاك، يعني يدعموني محل يا بعد راسي يا يحيى. يعني حكم بسيط جدا. آمر. تغني لي على يعني ايش الأغنية هذيك؟ على غيمة جنوبية. تقول الله طعني وقول الله يسبق بي، جنوبي النثار همه على غيمة جنوبية، وقول إني إذا قالت فديتك يا عرب ربي، ترقصني جبال مع الريح الشمالية، ويا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا يا لا، ولا أدري ليه تسرق بي هو جسر وتبعد بي، إذا قالت عسى ما فيك يا الغالي يجي فيا. بصراحة صوتك جميل. تحية للسعودية. بس لا يسمعون اللي جنبي. يلا في أمان الله. مع السلامة. مع السلامة.